عاد اجي ندوزوك. الكلب اللي ولدك ماتي حكا ميت ميت، وقفت على الكلب تاع بوك. الله ينعل التواصل ديال المعدن امك غلامين يا الموسخ، ريحتك ربي تعطعط. تلاقاو معاك الناس فرنسا عيطوا لك داك الدروبي تاع ريحتك تعطعط، ريحتك وريحة الكلب بحال بحال، ريحتك وريحة الحلوف، الحلوف حسن من الحلوف نقي عليك. ماشي بغيتي غير نعريو مع الكلب تاع بوك، حنا تنعريو معاك. شوفوا فين غنوصلوا. ورد على زوني زي نور نور زي نور عليه، شوفوا جاوبوا ونوض جيب العز لدوك اللي كيمولوكم باش ديروا شكايات. دافع عليهم، يلا تثبت لي بانك فعلا انت قادر تدافع عليهم. جايهم خاشيهم في محمد هكا، ها هو حشا لامك حتى القلب اللي يقولوا على الزروالي يشرشم لمو المشاعر ديالو. وكلنا الاستاذ زهراش ومعاناه في هذه الملفات من اجل غير عاهرات والرطيبه ديال اللي نثيق فيك ثقة عمياء يا ولد الحرام. مشيتو كيدافع على فين ما كانت شي عاهره كتجي تلصقها له، فهمتي؟ وتحية للاخوان المناضلين الشرفاء اللي وقفوا وقفه رجل واحد، كأيوب لايف، كسيمو الداكا، كايمان باري، كغيثة العالمي، وكاع les fans ديال تحفة ديال يوسف الزروالي، و les fans ديال الاخ محمد تحفة كذلك، لانكم البارح حمرتوا لينا وجهنا، تبتيو بانكم نتوما اطهر من الطهارة وانقى من النقاء، ماشي بحال الموسخين اللي جاب لينا الموسخ ودخلوا من القناة وعطاهم الكلامونيطات. فهمتي؟ حنا راه ما كندوخوش الكلب. تحية les fans ديال الزروالي كاملين، لانه البارح تبتوا بالملموس على انكم فعلا ناس شرفاء تستحقون الحب والعطاء. ولهذا ارجوكم ثم ارجوكم دعموا محمد تحفة اخوكم، والله يحنن القلوب ما بينه وبين الاخ الزروالي، لانني اعتبر الاخ الزروالي ضحية ديال هذا الولد حرام من فعله، ديال هذا المتآمر اللي كيدير الصواني على ظهره. ديروا لنا شوية اللايكات، طلعونا اللايكات الله يرضي عليكم، يلا طلعوا. يلا طلعوا لنا اللايكات، طلعوا لنا اللايكات باش ننقذوا لواحد سارح الدجاج، واحد سراح الدجاج. داك سراح الدجاج هو اللي ولا غير كيتلاوح على عباد الله بلا حشمه بلا حياة. اللي البارح سمع الاستاذ زهراش غادي يجي للمحكمة يحط شكاية، وقال سوا تيحنقز، قال لك يكتب شكاية ويديها للمحكمة. الساعة جراو على بولبول بواحد الصمطه حالته حاله الكلب بلا حشمه بلا حياة. كيجبدك شي حد انت كيحاشي لك شي حد باغي دير ال buzz على ظهر محمد تحفة يا الموسخ، باغي دير ال buzz على ظهر محمد تحفة بلا حشمه بلا حياة. ومنين محمد تحفة بغى يسلك معاك المسائل القانونية نايض تطير كتحنقز بلا سروال. ولقى يا ولد العاهره، لقى غير جالس كطير، عمروك شحنوك صيفطوك. حموشيه تحية لك اختي، مرحبا بك وسط منا. بنتي اللي دزتي ولكن فينك الله اعلم، حيت ما نقلب عليك ما لقيتكش. عاودي كتبي شي حاجة الله يرضي عليك. جالس كطير وتحنقز يخنتقن، لأن أصديت لك مهمة والبسوك زي رسمي وخنتيه خنتيه بالرشاوي، خنتيه بالبيع والشراء في مصير الناس، وجيت تضحك علينا حنا كل مرة. على شوف والله خي، شو نقول لك واحد القضيه، والله اللي انت اكبر كلب على وجه الارض. عينا ما نحشمو وعينا ما نراعيو، عينا ما نراعيو، عينا ما نراعيو. انت غير برقاك برقك تقول بلادك داك بولحيا، بولحيا عرفتي بولحيا اللي دعاك ونكرتي بار معلومات انت اللي جبتيها، عندنا ما يفيد. والسيدة ديال الانجليز اللي دير معنا مكالمة ومدوز لنا كنتصنتو راه مسجله، بغيتي نحطوها نحطوها. اللي جالسة انت كتبيع وتشري فيها جنسيا بلا حشمه بلا حيا وكتنصب عليها. ما الفرق بينك وبين الاخرين؟ شنو الفرق ما بينك وبين الاخرين؟ حيت ما بغيتيش تحشم يا القد غير جالس كتنقز، ولكن ساعتك قربات حكا انا غادي نخربق لك. مش غتخربق، خربقتي غير حياتك يا القرد، حياتك اللي خربقتيها ماشي خربقتينا حنا. حنا بزاف عليك، حنا بزاف على التواصل ديال المعدن دمك. حنا شنضيضه شنضيضه وما ادراك ما شنضيضه. حنا بزاف على امك، زيدك على الموت الشريد هي الشمكار كما تيزيدك عليهم. عندك تظنوا باننا حنا راه ما فاهمينش اللعبة. الحموشيه الغزالة مرحبا بك اختي، بلاتي نعطيوك الكلامونيت كما كترحب بينا في قناتك نرحبوا بك. سمعتي؟ فين ما كان شي قواد ولا شي ولد القا ولا ولد العا الا وكيجي يتلصق فينا، وحنا لاننا حنايا حنا دغيا كنتيقو، دغيا كنتيقو تنمشيو مع الندم. دابا القاويه ولا العاهرات، وين زدتو زدنا. الا كنتو كتظنوا باننا راه كنخافوا، لا لا راه كنحشموا على عراضنا، راه كنحشموا على عراضنا يا ولاد القحب، هي الكفايتيه. حنا راه كنحشموا على عراضنا حيت عندنا عرض، ولكن نتوما ما خليتوناش نحشموا. يلا وتلاحوا يا ولاد القحاب، حاجة السامعين حاجة المتابع الكريم، يلا سيروا تقاودوا كاملين، لا انت ولا المتشرد ولا اللي مع المتشرد ولا الممولين ديال المتشرد. الله ينعلمكم التصيله كاملين. وتحية لنور زينو، انا نور زينو، السلام ديالك، الشابو ديالك اخي نور زينو. السلام عليكم.